الكهرباء انقطعت. يا ولد، السلام عليكم يا ولد، ما تسمعون؟ هلا يا ولد، السلام عليكم. وعليكم السلام. اريد اقول لكم الكهرباء مالتي انقطعت. ايه، يشترك يمنا. شلون اشترك بالمولده؟ لازم تدفع فلوس الامبير. فلوس الامبير، والامبير ايش قد الامبير الواحد؟ 20 ونص. والله 21 يا بلاش، مو 21 ونص، والله ارخص من تراب القاع. اه والله كلش غاليه. ليش كلش غاليه؟ مو احنا بالعراق احنا منطيهم كل شيء ببلاش، بس هم ما يشغلون. طب اسمع، انا اقول لك بالسعودية الامبير ايش قد بالامبير بالسعودية؟ $200، $200. انت عندكم 21 ونص، 10 دولارات بلاش. زين، ايش قد سعر المولده؟ $1000، مولد صغيرة، كل شيء ما تشغل، لا اضويه لا ثلاجات ولا كل شيء، بس اضويه تشغل. انا بالعراق ادفع 21 ونص ويا بلاش كهرباء، تشغل لي كل شيء، تشغل لي ثلاجات، تشغل لي مبردات، تشغل لي اضويه، كل شيء تشغل لي، اقدر ادوس على راحتي وانا ماكل بطيخ صيفي، لا بدفع بنزين لا صيانة ولا كل شيء، وانا مرتاح، الكهرباء تطفى وتشتغل وانا كل شيء ما ادري. انتم بس باعوا لي على احوال الدول العربية الثانية والاسلامية وراح تقولوا لي العراق كله خير. يا عمي لا غالي ولا شيء، والله بلاش.